سير واحنا وراك بالبنزين، يا حكومة سير سير واحنا وراك بالبنزين. باش نقضيو على ال chômage نتاعنا، الحكومة لقات لنا حل ما شاء الله، معناها حكومة ذكائها خارق ولقات لنا حل سريع واغزر كيفاه، معناها جاونا باهي، هانا نجنيو في الزيتون وعندنا تنفيذ ونخلصوا، مش مشكلة شهيدنا، عندك ماستير، تبارك الله، اخدم اخدم اخدم، ربي يسلم قرايتنا، هاي سمحت لنا باش نجنيو الزيتون تاع بلادنا. اللي قعد وخطط ولقى بالحق في خطة عمل ولقى لنا باش يحل أزمتنا، والحمد لله au moins شهيدنا نفعونا في حاجة، الحمد لله. عبد قرا وصل. امشي امشي. شنو رايك في كلام الوزير؟ بارك الله فيه، الله يرحم والديه. كنت مضغوط من البطالة، الحمد لله شديت الورقة وستيلو من جديد، هاني قايد في الخدامة، قايد في اصحابي، الله يرحم والديهم. ومازال مازال موسم البرتقال جاي على الابواب، مازال البرتقال ان شاء الله، انا ان شاء الله قدرة ربي، ومازال ان شاء الله الفلفل. يا حكومة سير سير واحنا وراك بالبنزين. معناتها هذا البرنامج الانتخابي اللي جت من اجل الحكومة، معناتها عملوا قصيدة كي طولت عليهم القصيدة نتاعهم في تنفيذها، فهمتني؟ هم توا ولوا معناتها يعطونا في وعود زايفه واكاذيب. كيما تشوف هنا ال minimum اللي قاري فيهم عنده اجازه، عنده استاذيه، وعنده ماجستير وعنده دكتوراه. يجيك عبد الوهاب المعطر هذا يقول لك اجمع زيتون، معناتها سامحوني في الكلمة، هو الزيتون شجرة مباركة والزيتون نجمعوا فيه قبل ما يقول هو، بيادنا تكسب الزيتون. معناتها جدودنا تكتب الزيتون، نجمعوا فيه من غير ما يحل هو فمه، عندنا نخدموا في المرمى باش نطلعوا نقروا. على ال bourse اللي يعطوا فيه ال 500,000 والتو ما تصبتش. تو الدكتوراه عندهم 4 شهور، 4 شهور ما تصب حتى فرنك باش يعملوا recherche، هم يلموا في شوية زيتون باش يعملوا recherche. خاطر مش كيما جماعة المرابيط هذوكم، ولا شوفور التاكسي ولا شوفور الكار يضرب في 3 ملايين، يضرب في 3 ملايين شهرية، وهذا يمشي يلم الزيتون. مازال يا سي عبد الوهاب، انتوا نلموا الزيتون وما باش نلموا حاجة اخرى، باش نلموا حاجة اخرى مع بعضنا. شنو الحاجة الاخرى باش نلموها مع بعض؟ باش نلموا اصحاب الشهايد الكل نحرقوهم. بدي احنا الوزير نقولوا له نشكروه اللي عمل لنا ازمة نفسية، عمل لنا ازمة نفسية، وباش نطالبوه ب dommages intérêts. رانا عندنا نهارين ولا 3 من نهار déclaration نتاعو واحنا في حاله احباط شديد. باش نموتوا، باش نعيشوا على حرابش من déclaration نتاعو. الوزير هذايا حتى في الحكومات الجاية لازمنا نتمسكوا به، لازم نتمسكوا به. ما يا ياسين المعطر، يا ياسين المعطر، مع معطر كل شيء يسكر. تعدوا تعدوا للزيتونات، طيب تعدوا للزيتون الاخرى.